شوفوا هنايا هاني حطيت الميزان تاعي، راح نوزن 500 غرام. شوفوا عندي كمية الملح نتاعي normal، وعندي الخميره نتاع الخبز وزن 5 غرام فقط، 5 غرام نحطها من هنا جهة ماشي على الملح. voilà نخلطو عادي. من المستحسن نديرو في باطه كما هكا ولا حاجة غارقة. voilà وعندي هنايا 400 مليلتر، ها 400 مليلتر اللي هي 40 سنتيلتر نتاع ماء دافي. نخلطو juste بالمغرف نتاع العود فقط، ما نمسوش خلاص بيديا. شوفوا خلطته كما هك، غير خلطته ما عجنته ما درت له والو، ما ضربته كي الفطاير ما والو. نغطي عليه ونخليه ساعة، ساعة علاش راني نعيط، ساعة كاملة نثبت ساعة كاملة باش نعاود نرجع له. شوفوا بعد ما فاتت عليه ساعة كاملة، نبلي يديا juste بماها سخونة، نهز هذا هنا ندير له كي البرية، ها voilà نزيد نهز الجنب هكا. شوف نوريكم التليفون، نهز من هنا ونحط على الجنب الاخر، ونزيد نهز الجنب هذا هك ونحطه على الجنب هذا. نديرها هذه ثاني العملية على 4، نهز هكا حتى كما قدرتوش juste تهزو هكا من تحت ورجعوه على خوه هكا من هنا من فوق، ايديكم مبلولين. هذا مكان عاود نغطي عليه ونخليه ثاني ساعة واحدة اخرى كاملة. شوفي حبيبتي كيفاش العجينة يجي خفيف روعه. شوف voilà نحطو هنا. شوفوا ديك الخفة اللي فيه، نحركوش بزاف، نحاول نهبطو هكا برك. ها donc خليته خمر على 3 مرات، صافي 3 مرات اللي درتو التحريكه هذيك، وكل مرة خليته ساعة. راح نقسمها هذه على زوج فقط، ما نحركش فيها بزاف. شوف كيفاش يجي خفيف. juste نقسمها على زوج. voilà قسمتو juste ندير له هكا برك. voilà ها نهز هكا من تحت ونحطها هكا الفوق ونحطها في الصينية. هذه ثاني كذلك. ها شوف بعد ما حطيتها هنا في الصينية، donc جبت صفار بيضاء وراح ندير لها الحليب، نخلطهم مليح. وهنا شوفوا نحط ايدي هنايا ونحلها بها هاك. شوفوا déjà العجينة، نزيد نغطس يدي نكب ونحلها بها هاك bien.